انت اللي طالعه هابطة في تيك توك، واش هذا اختي عارفه راه كاين في السوق ولا لا؟ هاد المسحوق هذا، هاد ال produit 5 يترو اختي، واعر زوين خطير، يخلي واحد الريحة واعرة، والاهم البنات اقتصادي في الثمن. قبل ما نهضر لكم على هاد 5 يترو خير مولانا، ديري اختي واحد متابعه للصفحه، وديرنا اختي حركة explore، انا مزوقه فيك، مالك اختي باخيله معانا، ما كنبخلوا عليك حتى شي حاجة. انت كتشوفي صابون سائل سميتو كتبيه، موجود في الاسواق، هذا كينظف، كيحيد لك اختي الطبايع، وكيحيد لك اختي الدسام فين ما كانوا، والاهم ريحه فيه واعرة. خذوها البنات ما غتندموش عليه. الناس اللي عز عليهم الاقتصاد وعز عليهم الهوته، دائما اختك سعاد كتجيب لك الهوته والهميزات، ما عليك اختي غير تقلبي عليه وتشريه، موجود في المحلات البيع مواد تنظيف وحتى الهريات. خذي هذا اللون هذا ديال ال fraise، فيه ريحه واعرة، وكي جاتك اختي هاد الهميزه. واش ساهل منك اختي المتابعة للصفحه و les j'aime و les likes ولا لا؟ خلي لي في التعليق واش عمرك شريتيه ولا.